صرنا يومين ما شفنا بعض أنا وسلفتي، والأخبار متراكمة. إليكم نشرة الأخبار. على بركة الله وبسم الله نبدأ. دريتي إنه بنت أم محمد اتطلقت من جوزها؟ قال طلع بيشرب وسكرجي وبخونة، وبعد زواج 5 سنين هلأ اكتشفت إنه بيشرب. طيب والولاد مع مين ضلوا؟ الولاد خلتهم مع أبوهم، قال شو مشان ما يتجوز، خليه يتربى لتشوف مين رح تقبل فيه وتربيه لولاده. مو سهلة هالدرسانة، بس بيني وبينك بيستاهل، ليش يخونها؟ لا وبيشرب كمان، بس ما بتروح غير على الولاد. بتعرفي شو صار كمان؟ بنت فتحية جارتنا انخطبت وكتبوا كتابها. عن جد؟ طيب ليش ما عزمونا؟ قال عاملين عائلية على السكت، ما عزموا حدا، قال مشان ما حدا يخرب عليهم أو يحسدهم. بس دريتلك إنه عازمين نص نسوان الحارة، يعني يلي بدهن إياهن. ومين عازمين؟ عازمين خلود الضبعة وسحر بنت أم فطعش، وعازمين بنات أبو ريالة إلا كان معهم مصاري بلكي نقطوهن، وعازمين صبحية أم السحورة، وسهام الجاجة، ونظيرة الحقيرة، وبنات أم إبراهيم السود، وعازمين فاطمة النايطة، وسماح الهبلة، ونجاح أم ريحة طالعة، وعواطف الشاضومة. إيه كل هدول عازمينهم ومو عازمين حدا؟ إن شاء الله على راسها رقعة وقريبة الرجعة، تستاهل، ليش ما عزمتنا؟ إيه صحيح ذكرتيني ببنات أم محمود، مو عاملين group على الواتساب هن وعماتهم وخالاتهم؟ قال مسمين ال group أغلى الحبايب، ودقوا بخوانيق بعض وهن على ال group، وكل وحدة صارت تردح للتانية، وبعدين طلعوا من ال group. عمتهم دلال طلعت أول وحدة ولحقتها صباح، وبعديها أم محمود بعد ما شلت عرضهن وحدة وحدة. نكتة الله وكيلك الخمير والفطير، وما ضل حدا بال group إلا محمود. ومحمود المسكين مو عارف يطلع من ال group ولا يخليه، لأنه بعد شهر رح يرجعوا يجددوا ال group وبترجع حليمة لعادتها القديمة. كان كل يوم مقضينا على صباحات وأدعية وجمعة مباركة وما بعرف شو، وما حدا بيطيق التاني بالعيلة. إيه الله يهديهم. إيه صحيح، وما قلت لك تغريد بنت أم تغريد طرحت يا حرام، ليش ما عندها أولاد؟ بلا عندها، هذا التاسع. ما شاء الله التاسع، أي حاجتها لك بدها ولد المسكينة، بيت حماها وجوزها مو مخلينا بحالها، عم ينقوا عليها ليل نهار لأنه كل خلفتها بنات. لك ضل حدا يسأل عن البنت والولد بهالأيام. ليكي أنا رايحة، بدك شي؟ لك عدي نجدد القهوة هلأ، عدي. إيه تعي كملي لي عن تغريد. إيه بقول لك حماتها مو مخليتها بحالها، إذا ما بدها تجيب للولد بدها تجوزه لجوزها، يعني على أساس الولد بده يعمر هالبلد، ما كله أضرب من بعضه، البنت ولا الصبي. نحن شو عملنا لأهالينا؟ تجوزنا وليكنا نفس الموال عم ينعاد. إيه ما علينا، هاتي لنشوف شو في أخبار كمان. لك تعبت اليوم، خلينا بكرة بنكمل، بدي روح شوف شو بدي أعمل غدا. وشو بدك تعملي؟ كان جاي عبالي بامية بس ولادي ما بحبوها، والولاد جاي عبالهم منسف بس أبوهم ما بحب المنسف. لكن شو بدك تعملي؟ والله حيرتيني. لك ما بعرف، هلأ بروح بشوف، يمكن ما أطبخ وأعمل لهم حواضر أريح شي. والله أنا كمان محتارة شو بدي أطبخ، راح أسأل الصبايا شو بدكم تطبخوا يا صبايا. يمكن أطبخ لهم معكرونة أسهل شي، بس خلينا نصلي الظهر ونبلش.